كيفك بالقذف؟ عفوا؟ ايه؟ عفوا؟ قذف قذف. قذف؟ شو صواريخ يعني يما؟ لا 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 لا، بحكيك انا بشكل علمي يعني وطبي. تقذيف يعني هيدي بشكل عم بحكي بيولوجي. الرجال اجمالا في عندهم مشكلة بهيدا الموضوع. Okay، القذف. بس الحل موجود. اوف. كيف؟ انظر. Hit me. الدكتور أسامة غطاس لعلاج سرعة القذف، خليك بطيء. هذا ال slogan تبعه. ذكي. ايه، خليك بطيء. زلحفة. مع زلحفة. ايه انتبهت؟ انه هيك يعني. عم تخيل العملية هيك مثل الزلحفة؟ يا ويلي. هيك يعني انت بصير عليك ذاكرة يا عدولة. أي.